هذه الله يستر، طوموبيل كان صعيبة ما كتكونش فيها. شحال من واحد جا لقى الطوموبيل محروقه، ما فاهمها كاع كيفاش تحرقت. السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ معكم كالعادة كريم VTC مع الشريك ديالنا بركادو. حراره، اللهم اجرنا حر جهنم. اول حاجة ونشوفوا اليوم نحاولوا نخدموا شويه، نضربوا les causes ديال يانغو، نشرحوهم ونعطيكم معلومات كالعاده. بحكم اخوان دابا مثلا الصيف، وهذا الصيف راك شلون كيدير، كيبادي سخون بزاف. ردوا البال، اللي عنده صالونات ديال ال cuir يرد البال، يشري شبيكه، يشري شي حاجة ديرها ورا ظهرو، ولا اللي ما عندوش يدير فوطه ولا، لان صعيبة اخوان. الجلد مع الصهد في الطوموبيل كتلعقها في ظهرك بلا ما تحس بها، وهادشي غتحس به من هنا قدام ملي غتشرف بحالنا. ثاني حاجه، ديما الماء، ديما الماء حداكم الاخوان، شربوا مياه ديما. واحد راه كينشف le corps، كينشف في الصيف، ديما خاصو الماء. وبديك على ديك الماء اخوان، قريعات ديال الماء، ردوا البال الله يرحم الوالدين. كنتي غتنزل من الطوموبيل وغتخليها في شي بلاصة وغتطول، يعني ضروري غتلقى فيها الشمس ديك البلاصه، il vaut mieux قريعات ديال الماء اللي عندك في الطوموبيل حيدهم من الطوموبيل، ديرهم في ال boîte à gants، ديرهم في ال coffre، غطيهم، لان راه قرعه الماء تقدر تحرق لك الطوموبيل، الله يستر لا قدر الله. donc اخوان هاد المعلومات ردوا البال منهم. ما فيها باس غتنزل من الطوموبيل، حيد اي حاجة تقدر تسبب لك في مشكل من الطوموبيل، خزنها على الشمس، بالاخص قراعي ديال الماء الاخوان. يعني كتضرب فيهم الشمس ك reflet كيعطي. كانت شي حاجة حدا توب ولا cuir ولا شي حاجه، راك عقلتوا على ايامات المدرسه، la loupe، كنا كنقربوا la loupe للشمس وكنحرقوا بها كاغيط، راه بحال même principe. هادي الله يستر، طوموبيل كان صعيبة ما كتكونش فيها. شحال من واحد جا لقى الطوموبيل محروقه، ما فاهمها كاع كيفاش تحرقت. donc هادي غير معلومة صغيرة. حنا باقيين يلاه بدينا النهار، ما بقيناش كنقدروا نفيقوا بكري في هذا الصهد هذا، ايوا حنا متوكلين على الله. بقاو معنا. يلاه خدينا la course الاولى، حنا غاديين ليها دابا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. لاباس عليك؟ الحمد لله، ربي يخليك. كلشي مزيان؟ ها؟ ماشي مشكل، اسمح لي. شكرا. مشكل. جمعة مباركة. علينا وعليك باش ما تمنيتي ان شاء الله. سلامة. زعما الله يهدي ما خلق هاد الناس السوقان ديال كازا، واخدينا ما عرفتش كيفاش واخدينا، زعما صحة هي راه تربية، السوقان راه تربية في كازا، surtout الدريات. انا شاد اليمين ديالي، وحده في اليسار ديالي باغا تدخل قدامي في اليمين، ni signal ni الله يرحم الوالدين لا عافاك خليني ندوز، كتبغي تدخل صحة، راه ما غنخليكش تدخلي صحة. ملي ما كدير معاهم بحال هكا كتزير معاهم، كيقول تماك صاحبك السوقان كتزيرونا مسموم. راه ماشي سم هذا، هذا راه حقي، الا بغيت انا نتنازل عليه غنتنازل عليه على قبلك، ما بغيتش راه ما بغيتش. اما باش تدخل صحة ما كاينه الصحة، الله يهدي ما خلق وصافي. انا غادي la course الثالثة دابا، دابا تبقاو معايا غنشوفوا دابا هذا السيد هذا بان ليا فيه ماشي مغربي، étranger، وغنهزو من واحد البلاصة tranquille، ولكن باغي يمشي للتوين. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله، ربي يخليك. وعليكم السلام. بخير. حميدي الشاكرين. الحمد لله. نتمنى ما تعطلناش عليكم. لا لا لا، ما شاء الله. توين سنتر ياك ان شاء الله. لا، حداها. ميدان اوتيل، ميدان اوتيل. قريب من- كندير هنا كتعطيني هنا. ما شاء الله، سيارة زوينة ما شاء الله. الله يكبر بك. صينية هذه والله؟ كوريا. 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 électrique هذه؟ لا لا لا، غازوال عادي، ديزل ديزل، ديزل. قول لي خويا، الليلة والله بكرة يمكن عندي مشاوير وحدين، اتصل بيك مالي. مرحبا، قيد سجل الرقم ديالي ولا ولا عيطوا لعود قسمين على طباب ولا شو. مرحبا. OK مرحبا. غير ديما عيط لي قبل. لا لا، اعطيك شي ساعتين لك ثلاثة. بعيد ولا شي حاجة. اعطيك صافي ساعتين ماشي ثلاثة. مشكل، ماشي مشكل، مزيانه بحال هكا. يعني ما عندي شيء مستعجل، يعني عندي مشوار في المدينة طويل شوية، ادري مع اخوي لا، ماشي صديقي. مشكل. انا اول يوم هنا تياها. ياك اول يوم، مرحبا بك. اخوان كيجوني اسئلة بزاف من عند الخوت، يقول لك مثلا واش نقدروا نعيشوا غير ب l'application مثلا، يعني غير بالمدخول ديال l'application. اخوان انا نجيكم ديما الصراحة، حاليا باش تقول لي تخدم مثلا ب application وحده تخرج بها نهارك وتخرج بها location ديالك وانت والحاجيات ديالك ديال النهار وكل شيء، ما يمكنش حاليا، ما بقاش داكشي. من غير الا بغيتي تخدم جوج ديال les applications ولا ثلاثة، ولا عرفتي تجيريهم بثلاثة ولا بجوج في الخدمة تسلك راسك. واخا هكاك الا ما كانش عندك client ديالك privé noir. صعيب عليك باش تسلك راسك هذا الوقت، من غير واحد ال catégorie ديال الناس مثلا اللي يلا بداو هذا ال domaine، دخلوا على هذا ال domaine، لقاو هاد الاثمنه كاينه بحال هكا، وما باقيين طالعين في الجهد، باقيين يسوقوا، باقي باغي يضربوا تماره. الله يسهل عليهم، هذوك راه مخرجاهم. ونقدر كاع نقول لكم كاينين الناس كنعرفهم عندهم application وحدهم مخرجاهم، ولكن راه 6 الصباح ما كيدخل دارو حتى 11 ولا 12 الليل، وهذيك الخدمة انا شخصيا ما نديرهاش. المهم، اللي بغيت نقول لكم انايا حاليا اخوان، l'application رجعت الاصل ديالها، ديال ولات غير مكمل، يعني واحد المدخول زايد على المدخول. لا عندك شي مدخول اخر، وإلا كنتي كتعرف تخدم، كنتي كتخدم نقي وكتخدم طوموبيل نقية وال service ديالك نقي وكل شيء والمعامله، راه غتكسب client اللي هو غيولي يعيط لك privé منك ليه بلا application، وتما كيكون الثمن طالع. طبيعة الحال الا عرفتي تخدمها، لان باش يعيط ليا client privé راه ما كنديش بالثمن ديال l'application الاخوان، ندي بالثمن اللي بغيت انايا واللي غنتفاهم انا وياه عليه. l'application كتبقى بوحدها، غتاخد، كاينه commission كتقطع، كاينه شحال من حاجه. donc هذا ما كان الاخوان، حنا باقي كندورو دابا، باقي ما سالاش النهار. عليكم السلام. السلام. عليكم السلام سيدي. ماشي مشكل la clim؟ لا، au contraire، مزيان. عافاك من هنا. هنايا؟ آه، بغيت غير باش نوقف عند غير القدام شويه. ماشي مشكل. حدا مرجع. نرجع. الله يعاون. امين، شكرا بزاف. سلام. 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 No problem. السلام. وعليكم السلام خويا كامل. بخير. ربي يخليك. السلام عليكم. السلام عليكم اخوان، كملنا الخدمة اليوم في يانغو هاد العشيه، الحمد لله. بدينا مع الصباح مع ديك 8 وربع تقريبا وكملنا مع 4. دابا غنحاول نديطاي معكم les courses ديال اليوم. هادي 23 درهم، الثمن ديالها غير 20 درهم ونص. ال pic زادوا عليه 2 دراهم ونص، وبونوس ديال la zone 6 دراهم، قول 7 دراهم. Partenaire خدا 3 دراهم فاصلة 73 ديالو. La course كاملة كتبقى ب 26 17، هادشي كامل في 5 كيلومتر. هادي ب 19 ونص، la course 15 ونص، زادوني على 4 دراهم ديال pic، و bonus ديال la zone 5 دراهم فاصلة 85، يعني خلاو ليا partenaire خدا 3 دراهم فاصلة 16. ال total ديال la course كتبقى ب 22 درهم فاصلة 19، هادشي كامل في 3 كيلومتر. هادي زوينة ما بيهاش. كنمشيو اللي موراها 25 درهم، هادي 25 درهم كانت هي كاملة غير ب 24 درهم، زادوني درهم ديال l'attente. Les frais ديال partenaire خدا 4 دراهم، خمسة نقول 4 دراهم. Total ديال la course 20 درهم 95، هادشي كامل في 8 كيلومتر. دوزو اللي موراها عاوتاني، هادي 41 درهم ونص. La course غير بواحد وثلاثين ونص. Réduction client زادو عليها 3 دراهم ونص. L'attente وسط la course زادو عليها 3 دراهم، وال pic 3 دراهم ونص. Partenaire خدا 6 دراهم فاصلة 73. La course كاملة كتبقى ال total ديالها ب 34 77، هادشي في 13 كيلومتر. دوزو اللي من وراها 21 درهم ونص. هي la course غير 14 ونص، زادو عليها 6 دراهم ونص réduction كان code promo عند ال client، 3 دراهم 49 les frais ديال partenaire اللي خداهم. La course كاملة كتبقى ب 18 درهم في 7 كيلومتر. هادي ب 20 درهم، la course كاملة ب 20 درهم، les frais ديال partenaire خدا 3 درهم 24. ال total ديال la course 16 76، 8 كيلومتر. هادي la course 49 درهم، la course غير 32، ال pic زادو عليها 17 درهم، les frais ديال partenaire خدا 7 دراهم فاصلة 94، هادشي كامل في 11 كيلومتر. Course كتغطي على course يانغو الصراحة. هادي 29 درهم ونص، la course غير ب 20 درهم. Réduction ديال ال client زادوني عليها 4 دراهم ونص، وال pic 5 دراهم. كتبقى la course كتبقى كاملة 24 درهم 72، هادشي كامل في 11 كيلومتر. هادي 37 درهم، La course غير ب 11، غير ب 17 ونص. Réduction ديال ال client زادوا عليها 11 درهم، وال pic زادوا عليه 8 درهم ونص. Les frais ديال ال partenaire خدا 5 درهم 99. La course كاملة كتبقى ب 31 درهم في 11 كيلومتر. دوزو الاخرانيه، هادي ب 14 ونص، la course كامل 14 ونص. Les frais ديال ال partenaire خدا 2 درهم 35. La course كتبقى ب 12.15 في 2 كيلومتر، نقول 6 درهم وصف زادوني 140 درهم على قبل ال bonus، normal، لاني ضربت 16 كورسه. Total هانتوما كتشوفوا فيه بالبونيس بكلشي 15 13 513 درهم. L'espèce شديت 392 درهم، بونيسات يعني بالبونيس كبير وب les zones وبكلشي 190 درهم فاصلة 95. Commission ديال يانغو خدات 56.23. Commission ديال ال partenaire خدات 12.78. اليوم كانت الخدمة وكانت الصراحة واخا كانت كازا عامرة ولكن مرخوفه شويه. علاش؟ من ناحية les courses قراب لبعضياتهم. هادشي اللي كاين اخوان. كالعاده، اي استفسار، اي معلومة بغيتوها، خليوها لنا في هاد النويمرات هنا في الواتساب، والفيديو الجاي ان شاء الله.